صباحو، كيفكن؟ شو اخباركم؟ عنا بالشوارع، عنا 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 كوم كوماليا. اليوم ما حدا يتزحلط ان شاء الله. عنا عنا. اوه شو مناظر السكيت صحيح. مناظر. عنا واحد وينزل حيط. يجي نزل حيط. زلحلت. اين اللغة هاي؟ زلحلت نص كردي نص عربي. الثلج ثلج ثلج عم بتشت الدنيا ثلج. كمل كمل موسيقى. طررنطن. إيه، مشكلة شو تكملة؟ ثلج ثلج عم بتشتي، ثلج عم بتشتي وانت عم بتنطي. هلا بس توقع تشوف تعرف حالك. ايه شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ موضوعنا لليوم ما في عنا موضوع شباب، عنا vlog عم نورجيكم. لسه الصبح الساعة ما بعرف، لسه ما طالع الصبح، عم نروح على المدرسة وهي حالتنا. يعني بوت تبعي كان وسخ، صار نظيف من ثلج. هلا ثلج صار نظيف. ياك يا ثلج. طبعا اصبعتي راحت من الجهاز. شوف الثلج عنا بالمانيا قبل ما تشي خطوطك بيطلعوا من الدم. في 150 واحد من الصبح. شوف هذا صاير حلوة. oh my God. عم بتشدي. يلبع لك الثلج يا مسي، انت ابيض والثلج ابيض. ايه هات. تاعي صار حبينا. يلا السلام. بس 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 نركب البوص ونرجع من المدرسة بنصوركم الأخير. إن شاء الله راح إن شاء الله جايكم. طبعا وهي عم نورجيكم كيف الجو ما شاء الله. عنا بألمانيا، عند مصطفى بألمانيا مو عنا. نحن الألمانيين دايما عم مصطفى الألماني مو أنا. oh my God. طبعا الجو حلو، وهلا التأخير على البوص أحلى. نتبهدل إذا تأخرنا على البوص، راح لنص ساعة ثانية. سلام. طبعا هلا بكون بالمدرسة، بورجيكم شو جوات المدرسة وبراته. وشو أنتوني؟ Alles klar bei dir? Ja. Nee, du machst mal nicht ein Foto. Ist nicht Foto, Bruder. Ach, Foto. Nein, ich mach nicht. Zakaria, komm, komm. Arabisch. Nee. Oh, Zabi. Ah, Zabi. زكريا، أنت تتكلم عربي؟ كيفك؟ الحمد لله. الحمد لله. ميرو كده عربي. Kannst du? Zubi. Kannst du nur Zubi? Zubi, ja. Ha. Das geht. طبعا جوات المدرسة عم نلعب بلياردو، إن شاء الله الأنسة ما تجي. وهي رجعنا لكم مع رجل الثلج. هلا أنا ورفيقي عنا مثل ما بيقولوا استراحة، الأنسة غايبة اليوم، رح نصور vlog. طبعا هو مو بنت، فهو شاب. يلا رحلة حوالي مدرسة. طبعا إذا هلا أنسة تشوفنا رح تاخذ الموبايل، إن شاء الله ما تشوفنا. وين نروح عبدول؟ يلا شي محل حلو. نورجيهم الطبيعة الألمانيا. نورجيهم طبيعة الألمانيا والمدرسة الألمانية يا شباب. إذا يا شباب شافتنا طلاب الأنسة بدها هنيك، تاخذ طلاب هنيك. أخذ تعال ندور بشي محل طلاب ما يشوف. وهي أنسة إن شاء الله ما تحكي. شاء الله ما يشوفنا. عم تقول في طلاب هنيك ما بصير. وين نروح؟ نوقف الفيديو ونروح؟ وقف الفيديو. يلا. طبعا هي ملعب، على اساس ملعب، وهنيك كمان. الله يستر. بس طبعا جو حلو، ما تقولوا لي لا. طلعنا برات المدرسة لأنه إذا الأستاذ يشوفنا. لا يا أخوي، نزل هي، نزل هي، حط الأبوة أحسن والله أحسن. ها. هناك أطفال يلعبوا بالثلج. يلا نروح عند الأطفال نشوف شو عم يعملوا. نلعب معنا الثلج، ثلج عم بتشتي الدنيا ثلج والغيمات. شوف بعدك. ما بعرف. السلام. لا هنيك إذا عم تشوفوا ما بعرف عم يعملوا مسبح كبير بمنطقتنا. أبو عبدو روح شو هون خميلو. كل ما تقدم كل ما تغمق، كل ما تقدم كل ما تغمق. يلا نحن معاها. طبعا هلا بنورجيكم الملعب تبع مدرستنا والمحل اللي بيشربوا فيه السيجارة. طبعا كل ما بيصير فرصة كلهم بيروحوا يشربوا سيجارة هنيك، واول ما تيجي الآسة كله بيهرب. هلا نروح عند هدول نشوف شو عم يعملوا. بعد الله كريم. وحدة خبت حالها ليش ما بعرف. مبين عم يخشد عبدو. نروح ولا لا؟ عم يعملوا رجل ما بعرف شو اسمه، رجل الثلج ما بعرف. هلا بنروح عندهم. مين هذا؟ ما بدنا نروح له. ما بدنا. طبعا بنورجيكم من هون. هنا وهون اللي عم يعملوا المسبح. راح يطلع فخم. نروح على ملعب السلة عم أول شي. لا يا عم لا. طلع هون. كيفك؟ وهي هي يا سلام. هلا يلعبوا الأطفال بالكرة. لا يا ولد، ليش عم تحكي هيك عربي؟ الفصحى العربية، أنا لا أتكلم الفصحى العامة. يا سلام، لا تتكلم. من وين أنت؟ أنا من الشام. الشعب يوما أراد الحياة. أنت من الشام، من وين من الشام؟ أنا من العمارة. العمارة. اللي شعلة من أمارة. العمارة بيعرفوا يحكوا عربي نظامي، ليش أنت ما بتعرف؟ أنا والله صعب. طبعا هون كلها تسلة. وهي المدرسة، نورجيكم المدرسة. طبعا إذا هلا أستاذ يشوفني جايين. ها شافني. المدرسة يا مدرسة ضلت ورانا. الملعب مغطى على أساس. هي اللي بنلعب فيها طابة. طبعا خلوك عن المشي. إذا عجبكم هي هيك شغلة بنعملكم كل يوم أو كل فترة. هاي هي ملعب المواقع. كيفك عبدول؟ ليش صار أسد هون؟ يلا يلا نطلع. شو رأيك نثبت الجهاز بمحل نروح نلعب بالثلج؟ وعلى لبرا كمان. يلا طبعا المحل حلو كتير. الثلج خطير. مثل الحجة طالع، ما؟ مين انت؟ مثل الحجة. بالضبط. حجة تعي لهون. شو بيك يا اخوي؟ حجة شو بيك يا اخوي؟ كيفك؟ تريد؟ الله لا يوفقك، شفت شعرك؟ حجة عندي رحلة على هامبورغ. الله لا يوفقك. قل لهم خليهم يعملوا تعليق اذا بدهم نعمل vlog بهامبورغ. مثل ما بدك يا خيي، لا تشوف لي شعراتي، لا تكشفني. قل لهم تعال تعال تعي حجة. حجة. قل لهم خليهم يعملوا تعليق اذا عجبهم فلوجات نعمل لهم من هون لهامبورغ. يا نعمل لهم. اخوان، عملوا لنا تعليق مشاركة مشان نزيد لكم. شو ننزل لهم؟ نزل لهم دائما فلوجات. نزل لهم دائما فلوجات. ايه يلا. حاضر. سلام حجة. الله يسلمك. سلم. وين رايح؟ وين؟ تعال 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 تعال، عم نمزح معك. وين وين؟ تعال قل لهم بحبكم. انا بحبكم كتير كتير. كتير كتير. انا بحبكم كتير كتير. انا بحبكم كتير كتير. كذاب انت. والله بعرف. ها وين اسم المدرسة؟ هي هنيك. المدرسة ما بدي. هي هنيك لو كارجيس نوستر. سلام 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 سلام، لا تنسوا المشاركة والتعليق أهم شيء. إذا عجبكم فلوجات هي هي على الماشي. طبعا صار فيه تقطيعات كبيرة لأنه الأنسات عم يطلعوا، إذا مسكوا الجهاز بنروح فيها. عم نخجل شوي نشيل الكاميرا. زيدوا الإعجابات مشان ما نخجل ونقلن عنا قناة قناة. لا عم نمزح معكم شباب، ومشان ما نخجل الإنسان لحاله بيتشجع إذا عنده قناة هيك. 1000 مشاركة بيكفي. وسلموا. سلام سلام سلام.